معنا عميد من اعمدة الاغنية القبائليه، ما شاء الله عليك سي بوعلام شاكر. لو كان نتكلموا على الجانب الفني، فيه انتاجات جديده، راك توجد حاجة جديدة سي بوعلام شاكر؟ Juste avant الكورونا، قبل كورونا، كنت وجدت واحد un projet de reprendre toutes les chansons، نعاود كامل مع des arrangements جدد تاع les jeunes هادو، الله يبارك ils sont à la page. Et quelques chansons تاني كان كتبوهم، عطاو لي des textes pour les enregistrer. Juste مع ال moment تاع كورونا، parce que parfois on oublie vite. جوزنا des moments très difficiles، donc le cœur n'était pas à chanter، c'est-à-dire ما كانش هذاك القلب باش تروح تسجل في ذاك ال moment كامل. تعطلنا شوية كامل les artistes، mais ان شاء الله ça va reprendre si Dieu veut، لكان العمر طويل ان شاء الله. ان شاء الله ربي يطول عمرك ان شاء الله. نعم، نغتنموا فرصة مادام الحاضر معنا، انا ماذا بيا نسمع كاش حاجة من عند الاستاذ. والله ما على باليش. شحال حيوجد لنا اليوم، شحال نسمعوا سي بوعلام شاكر؟ كاين اغنيه، bon au début ها هم les artistes على بالهم، au début كي عرضتونا، moi j'ai pensé une chanson، une chanson، بعد في الدار قال لك هذه ثقيلة، هذا حد زهينا شويه. وانا je me sens bien في دوك les chansons، mais c'est normal فيهم. Comme عيد j'ai choisi، on a choisi الله الله يدفلاون. Le texte رايح شوية un appel للناس اللي في الغربة كامل. مليح مليح. وفيها فرح فيها. بزاف الناس الغربة ما يتبعوا فينا من اللي بدينا الحصة تاعنا تاع اليوم، وراهم يبعثوا لنا رسائلنا ورسائل كثيرة من الغربه، نهدوا لهم هذه الاغنية لهم. انا باش نحيي كلامك، نعم. الناس اللي في الغربة ممكن يتبعوا الحصة هذه ولا في dans d'autres chaînes، beaucoup plus الناس اللي في الغربة يتابعوا que حنا هنا ساعات، c'est-à-dire حنا قال ما تشوفش اليوم تشوف غدوه، mais هما ils sont branchés surtout les jours de fête هكذا، ils se sentent seuls كامل، donc je suis.